المصيبة انا امنتها عندك، لازم ما حد يشوفها. امشي. هو وين شافها؟ ليش ما خابرتني، ما انطيتني علم؟ ايش ما ادري بيها؟ عمي، انت ليش مرتبك؟ واذا شافها شنو صار؟ شنو صار؟ تعرف انت طيحت المصيبة ايش كبرها؟ وشنو المصيبة؟ فهمني. المصيبة انا امنتها عندك، لازم ما حد يشوفها. امشي. مو قلت لك ما لنا علاقة بهاي اللي هاي نتيجة. لا، إلنا علاقة بيها، بس وداعتك يا سعود، اذا ما اعرف قضية هاي البنية الا اطلع من المزرعة. وشلون تعرف بالله؟ فهم ايش راح تسوي؟ بس اعطيني مجال نص ساعة، والله كريم. هسه منين طلعت من هاي البيت وكنا قاعدين ونشتغل على حب الله. هاك صالح، جاني بالختلات، احكي لي شنو رايدك؟ بيتك مهله وخلصت وجيت اخذ حقي. حقك؟ شنو يعني، اعطيك اياه؟ طبعا، تعبي حق هذا اخذه اخذه. ما دام صارت بالتهديد، لا انت ولا الاكبر منك ياخذ حق مني. امشوا لي. اه حلو، يعني ما تعطيني حقي؟ امشي لك، ما لك حق امي، يلا. ايدي ليش لا؟ امشي، بس ما امشي اذا ما اخذ حقي. معقولة هذا صاير وياك كله وما حكيتي؟ ما اقدر احكي. وهذا ابوك اللي يصلي ويصوم ويساعد الفقراء هيك يسوي وياك؟ وليش ما قلت لاخوك؟ والله لو اخوك يدرب هذا يحرق الدنيا حرق. ابوي مانعني ومهددني، وبس احكي اي كلمة يقتلني. الله اكبر، والله جريمة، عمي ما تشوفين الله شو مسوي بينا؟